الجزائر من استيراد الأدوية والندرة في البعض منها في الأسواق المحلية إلى دولة مصدرة للأدوية ورائدة في الصناعة الصيدلانية إفريقيا. في الفيديو هذا راح نتكلم على تاريخ الصناعة الصيدلانية في الجزائر باختصار. راح نتكلم على واقع الصناعة الصيدلانية في الجزائر مؤخرا، خاصة بعد قدوم الوزير عون اللي كان وزير الصناعة الصيدلانية ثم أصبح وزير للصناعة والصناعة الصيدلانية بعد ضم وزارة الصناعة الصيدلانية لوزارة الصناعة في سنة 2023. راح نتكلم أيضا على الهند كمثال نجاح، وايضا راح نتكلم على التحديات اللي ممكن تواجه الصناعه الصيدلانيه في الجزائر مستقبلا، وكيف نستفادوا من تجارب مثلا تجربه الهند في هذا المجال. لذلك الافضل متابعه الفيديو هذا للنهايه باش تدوا الفكره الشامله حول الموضوع. الجزائر بعد الاستقلال اسست الصيدليه المركزيه الجزائريه اللي كانت تعتمد عليها اكثر في الاستيراد والتوزيع. أيضا في بداية السبعينات قاموا بتأميم شركتين فرنسيتين في الحقيقة اللي هما بيوتيك وفارمال. الشركتين هادو كانوا ينشطون في الجزائر يعني حتى قبل الاستقلال. سنة 1982 تم تأسيس شركة صيدال اللي هي شركة وطنية، كان القطاع العمومي أو الدولة تحوز على كل رأس مالها. الآن 20% من رأس مال الشركة هذه تابع للقطاع الخاص، وهي شركة اليوم مدرجة في البورصة الجزائرية. بعد سنة 2000 وخاصة بعد سنة 2007 بدأت الشركات الخاصة تدخل الجزائر وبعض الشركات الأجنبية. الإشكالية في الفترة هذه أنه الشركات الخاصة هذه أغلبها الهدف تاعها الاستحواذ على السوق، يعني كانت تعتمد أكثر على الاستيراد من أجل تحقيق أكبر هامش للربح ممكن، وكان الإنتاج قليل جدا، وأيضا نقل التكنولوجيا كان قليل. لذلك الجزائر كانت تستورد أغلبية الأدوية، وكان عندها إشكال أيضا في بعض الأحيان في الندرة، خاصة الأنسولين في شهر رمضان. أيضا دور الصيدال في الفترة هذه كان قليل جدا، كانت تشكل تقريبا فقط 2% من السوق الوطني. للعلم شركة صيدال وصلت أنها تصدر الدواء للمكسيك في منتصف الثمانينات. في تلك الفترة المكسيك كانت 10 أكبر سوق للأدوية في العالم. بعد قدوم وزير الصناعة الحالي عون، وأيضا بعد توفر إرادة سياسية في هذا القطاع، الجزائر الآن أصبحت تغطي محليا بالإنتاج المحلي 70% من طالب على الأدوية في السوق تاعها. والأكثر من هذا، حجم السوق الأدوية في الجزائر ارتفع إلى 3.5 مليار دولار، من بينها 2.5 مليار دولار إنتاج محلي، اللي كان قبل 3 سنوات من اليوم فقط 1.5 مليار دولار. يعني كاين نمو حقيقي في القطاع هذا عن طريق الإنتاج المحلي، بالإضافة بطبيعة الحال إلى تخفيض الاستيراد وأيضا التوجه للتصدير ولو بكميات قليلة حتى الآن. بعد الاستراتيجية الجديدة هذه، الجزائر استطاعت أن تصل إلى أكثر من 200 مصنع لإنتاج الأدوية محليا، واستطاعت إنتاج الكثير من الأدوية المهمة، مثلا دواء مضادات السرطان عن طريق الشركة الجزائرية بيوفارم، وأيضا إنتاج أقلام الأنسولين عن طريق بيوكير اللي هي فرع لشركة بيوفارم، أيضا عن طريق شركة نورف ديسك اللي هي شركة دنماركية. استطاعت الجزائر إنتاج أقلام الأنسولين وأيضا تصديره إلى سوق جد مهم اللي هو السوق السعودي، اللي يمتاز بمنافسة وأيضا جودة عالية. الصناعة الصيدلانية تشكل حاليا 2% من الناتج المحلي الإجمالي بقيمة سوقية وصلت إلى 1.88 ألف مليار دولار، وهو رقم كبير جدا. أيضا الصادرات والتبادل التجاري في المنتجات الصيدلانية وصل وتجاوز 800 مليار دولار، اللي يخلي المنتوجات هذه في المرتبة السابعة حسب منظمة التجارة الدولية للمنتجات الأكثر تبادلا بين الدول. يعني القيمة الاقتصادية للنوع هذا من الصناعات مهمة ومهمة جدا. الهند بعد ما كانت دولة شبه عاجزة تقريبا على توفير الكثير من الأدوية للمواطنين تاعها الأصلية بسبب ارتفاع الأسعار تاعها اللي كانت تنتج في الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا،
وأيضًا انخفاض الدخل الفردي للهند في تلك الفترة، وصلت اليوم أن تكون أحد الدول الرائدة في إنتاج الأدوية البديلة، واليوم الهند تعتبر تقريبًا مصنع للعالم في إنتاج اللقاحات، وأيضًا دولة جد مهمة في تصدير الأدوية بالعالم. أصدرت الهند سنة 1970 قانون يمنع براءة الاختراع على الدواء في حد ذاته، وخلاته حكر على طريقة إنتاج الدواء. هنا اعتمدت أكثر على ما يسمى بالهندسة العكسية، بمعنى آخر يجيبوا الدواء يفككوه وعن طريق التفكيك تاعو يعرفوا طريقة الإنتاج تاعو، يدخلوا بعض التعديلات ويقوموا بإنتاج دواء جديد اللي هو في الحقيقة تقريبا نسخة طبق الأصل على الدواء اللي اعتمدوا عليه هو الأصلي، مع إدخال بعض التعديلات باش يتجاوزوا براءة الاختراع. هذا خلى الهند تولي الدولة اللي عندها آلاف الشركات في إنتاج الأدوية، واستطاعت بعد سنوات تحقيق الطلب أو تغطية الطلب على سوقها المحلية. الإشكالية أنه بعد تغطيتها للطالب على السوق المحلية، الدواء اللي كان يباع في الهند دواء رخيص، يعني رؤوس الأموال لا تزال صغيرة. هذا اللي خلى الهند تبحث على الولوج إلى الأسواق الدولية، لأنه ببساطة راهم يعتمدوا على الكمية أكثر من النوعية من أجل تحقيق الأرباح. والسوق الهندية المحلية وحدها ما تقدرش تكون كافية باش تكون للهند رأس مال كبير يدور في قطاع الصناعة الصيدلانية اللي يخليها تتوجه نحو البحث والتطوير. هذا اللي خلى الهند تبرم اتفاقية مع منظمة التجارة العالمية سنة 2005 اللي هي اتفاقية تريبس. هذه الاتفاقية مدت فيها الهند تنازلات أنها تتوقف على إنتاج الأدوية المزيفة، في المقابل يدخل الدواء الهندي للأسواق العالمية، خاصة الأسواق الأوروبية والأمريكية. هذا خلى الهند تزيد الصادرات تاعها اللي تجاوزت 28 مليار دولار حاليا، والأكثر من هذا خلى رؤوس الأموال تدخل في المجال هذا، وانتقلت الكثير من الشركات العالمية حاليا للهند من أجل إنتاج الدواء تاعها في الهند، لأنه تكلفة الإنتاج عليه رخيصة، اللي خلى اليوم الهند دولة رائدة حقيقة عالميا في إنتاج الدواء البديل. الهند وبالرغم من أنها تعتبر اليوم مصنع للعالم للقاحات، وأيضا أحد أكثر الدول في العالم تصديرا للأدوية، إلا أنها لا تزال مرتبطة بدرجة كبيرة على الصين، خاصة في الاعتماد على الصين من جانب المواد الفعالة والعناصر الفعالة لإنتاج الأدوية the active ingredients، يعني اللي زينغريديو active. العناصر الفعالة في إنتاج الدواء هي العناصر الأساسية لإنتاج الدواء، هي المادة اللي تحقق العلاج، اللي تقدر تستخرج طبيعيا واللي تقدر تطور كيميائيا. يعني على الغالب اعتماد الهند على الصين في هذه العناصر يخليها تفكر أكثر في إنتاج العناصر الفعالة بنسبة أعلى، اللي يخلي سلاسل الإمداد تاعها أكثر فعالية في المستقبل، وهذا يتطلب إنفاق الكثير من رؤوس الأموال على البحث والتطوير. الصين بفضل ارتفاع الانكم عندهم، إن صح التعبير، المداخيل تاع الأفراد عندهم الآن، ومستوى المعيشة وحجم الاقتصاد مقارنة بعدد السكان اللي تعتبر اليوم دولة ذات دخل اقتصادي متوسط مقارنة بعدد السكان، قدرت تجيب الشركات الأجنبية، وفي نفس الوقت قدرت توفر رؤوس أموال كبيرة في مجال البحث والتطوير، اللي خلاها اليوم دولة رائدة في تصدير العناصر الفعالة هذه للكثير من الدول في العالم اللي تنتج الأدوية. وحتى الشركات العالمية بعد ما تنجح في ابتكار دواء معين تعتمد على الصين في إنتاج العناصر الفعالة، يعني تستثمر في الصين من أجل إنتاج العناصر الفعالة هذه لإنتاج الدواء، باش تكون التكلفة أقل وتحقق أرباح وميزة تنافسية أكبر في الأسواق الدولية. من خلال واش تطرقت ليه في التجربة الهندية، وبعد عشرات السنوات من العمل والانضباط والتفكير واستراتيجية مدروسة حقيقة، الهند ما زال عندها حتى اليوم مشاكل، يعني ما زالها تعتمد على الصين، ما زالها ما وصلتش، وما زالها تحاول أنها تكون أكثر تنافسية في الأسواق. وهذا مؤشر أنه صناعة الأدوية حكر على الدول المتقدمة أكثر، خاصة في مجال البحث والتطوير، والأكثر من هذا التنافسية عالية وعالية جدا. الجزائر وبالمعطيات الحالية المرحلة اللي وصلت لها أنا نقدر نشوف الأمر هذا إنجاز صراحة. يعني واش وصلت ليه الجزائر اليوم بعد 3 سنوات من إرادة سياسية،
أنها تقدر توصل تصدّر الأدوية، أنها صدّرت الكثير من الأدوية للسوق الإفريقي، أنها حقّقت طالب على السوق المحلية إنجاز. ولكن في نفس الوقت الجزائر لا زالت تعتمد على الخارج، خاصةً على الصين في المادة الأولية، سواء العناصر الفعالة وأيضًا الصواغ اللي تقدمت فيه الهند كثيرًا، اللي هو les excipients، اللي هي المادة المضافة اللي يزيدوها للعنصر الفعال ليحقق العلاج باش يكون الدواء قابل للاستعمال، يكون مثلًا سريع الذوبان في المعدة. حاليًا هناك توجه إلى إنتاج المادة الأولية داخل الجزائر، مثلًا باراسيتامول تم إنتاجه تقريبًا 100% جزائري. أيضًا المضادات الحيوية هناك توجه من أجل إنتاجها بعد سنة أو سنتين جزائرية، حتى المادة الأولية سواء العناصر الفعالة أو الصواغ les excipients. أيضًا هناك توجه من أجل إنتاج الأنسولين، المادة الأولية للأنسولين في الجزائر، خاصةً أنه هناك مشروع في باتنا لإنتاج بلورات الأنسولين اللي راح ممكن ينطلق المصنع هذاك بعد سنة أو سنة ونص. يعني هناك حقيقةً إرادة من أجل التوجه إلى إنتاج المادة الأولية لبعض الأدوية المهمة في الجزائر. أما إنتاج المواد الأولية لكل الأدوية تقريبًا هذا الأمر شيء مستحيل، يعني ولا دولة في العالم قدرت توصل ليه. أرى بالمعطيات الحالية أنه التركيز على إنتاج المواد الأولية للأدوية المهمة اللي على الغالب يكون فيها shortage، يعني نقص كبير في الأسواق مثل الأنسولين مثلًا، أمر جد مهم واستراتيجي لتحقيق الأمن الصحي للجزائر. واضح جدًا أنه أكبر مشكل تواجهه الجزائر اليوم هو البحث والتطوير، لأنه حاليًا الجامعة الجزائرية للأسف الشديد ما هيش تقدم في قيمة مضافة حقيقية في المجال هذا. الشركات الخاصة أيضًا استثماراتها ربما لا تزال محدودة في الجانب هذا، هذا اللي يخلينا متأخرين نوعًا ما على الدول اللي ممكن عندها فرصة كبيرة في الأسواق الدولية في إنتاج الأدوية. بالرغم من هذا في إفريقيا، شمال إفريقيا، الكثير من الدول العربية مثلًا، أنا نشوف باللي الجزائر اليوم دولة رائدة في مجال الصناعة الصيدلانية، ولو يكملوا بالطريقة هذه أعتقد أنه راح يكون كاين إضافة اقتصادية مهمة في القطاع هذا، لأنه وببساطة الربح عليه عالي. بمعنى آخر لما تبدأ تستهدف التصدير ولما تركز على التصدير راح يكبر وينمو رأس المال للشركات هذه داخل الجزائر، اللي راح يخصوا جزء منه إلى البحث والتطوير اللي يخليهم في المستقبل يحققوا أرباح أكبر وأرباح مضاعفة. للعلم نسبة الأرباح مقارنة برأس المال في الصناعة الصيدلانية تساوي الضعف مقارنة بالصناعات الأخرى سواء كانت ثقيلة وحتى معقدة. يعني أرباح كبيرة اللي يخلي كما على بالكم اللوبيات، ويخلي معروفة حتى اللوبيات العالمية في المجال هذا. من أجل الوصول للهدف هذا يجب أن يكون تسجيل الأدوية في الجزائر في السوق المحلي بسرعة. كاينة الوكالة الوطنية للأدوية أعتقد الاسم تاعها حاليا، اللي راهي ما قادراش تغطي الطالب على تسجيل الأدوية في الجزائر. أيضا يجب أن يكون تسجيل أسرع وأكبر لأكبر عدد ممكن من الأدوية المنتجة في الجزائر في الأسواق الخارجية. التسويق ثاني عامل جد مهم. شركة صيدال اللي راهي حاليا داخلة في مشاريع نعتبروها كبيرة، تقريبا الموقع تاعهم ولا التسويق تاعهم مازال ناقص، وهذا اللي يخلي التنافسية تاع الشركة ضعيف بغض النظر على الإنجازات الميدانية اللي تقدر توصل لها. كثير من العوامل اللي لازم تتوفر مستقبلا باش يقدر يكون كاين استمرار. لما تكلمنا على الهند، لما وصلت تغطي السوق المحلية تاعها لقات حل باش تدخل الأسواق الدولية. الآن يجب أن تكون لدينا شركات في الجزائر اللي تقدر تسجل الدواء تاعها سواء في السوق الأمريكي أو في السوق الأوروبي. هذا اللي يخلي السمعة تاع الدواء الجزائري في الأسواق الدولية تزيد، لأنه ببساطة الدول اللي تبدا جديدة في إنتاج الأدوية يكون كاين تشكيك كبير في الفعالية تاع الدواء تاعها، وهذا التشكيك كان موجود حتى في السوق المحلية الجزائرية نفسه من طرف الجزائريين، وهذا أمر معقول ومقبول ويجب التعامل معه بذكاء. وحاليا أعتقد أن أغلبية الشركات اللي تنتج الدواء في الجزائر تجاوزت المرحلة هذه. كخلاصة، بتوفر إرادة سياسية حقيقية وبتوفر الشخص المناسب في المكان المناسب. عون كان في صيدال تقريبا لأكثر من 10 سنوات ومعروف بالتوجه تاعو بتوطين صناعة الأدوية في الجزائر، بتوفر يد عاملة على قدر عالي من التأهيل أيضا. يعني الجزائر حتى
في الثمانينات، بداية الثمانينات كانت تنتج الدواء وانتجت المضادات الحيوية كما قلت، وصدرتها حتى للمكسيك. يعني عندنا تجربة نوعا ما، بالرغم من أنه صيدال غيبت تقريبا ل20 سنة. كي تتوفر العوامل هذه يكون كاين النتائج، وهادو هما النتائج اللي لازم نشجعوهم، لأنه هكذا يبنى الاقتصاد، قطاع بقطاع، قطاع بقطاع، تحقق قيمة مضافة، تدخل قيمة العامل الجزائري في القطاعات هذه، توفر مناصب عمل حقيقية، تخلق الثروة، ترتفع مداخيل الخزينة العمومية، في المقابل يرتفع الناتج المحلي تاعك بشكل حقيقي، يعني عن طريق ارتفاع الإنتاج وليس فقط ارتفاع الأسعار، اللي في النهاية ما ينعكس إيجابا على الوضع العام الاجتماعي اللي يعيشوه أغلبية الجزائريين. نتمنى أن وصلتكم الفكرة. أيضا التعليقات متاحة، لأنه إطراء النقاش جد مهم وراح تفيدوني بتعليقاتكم. تفاعلوا مع الفيديو هذا وخليوا زر الإعجاب عليه، وما تنساوش الاشتراك في القناة، ويعطيكم الصحة.